هلا راي يخلص رمضان ولا عزيمة؟ هذاك رمضان مناسف عبدوته حول رمضان كريم. راي قد المغرب نروح نجيب بيض خلينا نفطر. الو راس اسماعيل ورد، اليوم العزيمة عزمني؟ شو ما راح اعزمك؟ لك قلت لي برمضان اعزمك. لك انا ما حدا بعزمني من رفقاتي يعني. إيه تمام، انا هلا بدي اشوفه تحط له سكينة وقتله. لا خلص ما انا ما بدي رفقات، انا ما بدي الرفقات. تمام؟ خلص سكر اسماعيل، سكر، خلص سكر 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 سكر. خلاص يا احمد. يا عبدو. ايوه انا باول رمضان مقلع كل رفقاتي، خالص ما بدي اعمل تصافي، ما بدي اترك واحد اثنين بس اللي بيعزموني. خيو اليوم عزك عم نستفيد. ها؟ روح وانت احمد، لك انت هلا سند لي، روح تا روح، وين بدك تعزمني؟ وين بيتك؟ هيك روح احمد.